السلام عليكم، مرحبا بكم مرة اخرى في قناتي. اليوم غادي نديرو البوب كورن، ولكن هذه المرة ماشي بالذره، غادي نديروهم بالدجاج. المقادير: غنحتاجو 150 غرام ديال الدجاج، معلقه ديال المايزينا، معلقه ديال الدقيق، راس المعلقة ديال الخميره الكيماويه، بيضه، شوية ديال الحليب باش نجمعوا هذا الخليط، الملح، الابزار، الفلفل الاحمر وشوية ديال الحامض. اول حاجة غادي نديرو الدجاج، غادي نزيدو عليه شوية ديال الملح، نزيدو شوية ديال الفلفله الحمراء او بابريكا، كل واحد اش يسميها، شوية ديال الابزار. واحد العصير ديال نصف حامضه. غادي نخلطوه شوية وغادي نخليوه يرتاح. هي واحد البيضة تتحل، نزيدو عليها شوية ديال الحليب، واحد نص كاس، ديال الملح، معلقه ديال الدقيق ومعلقة ديال المايزينا، وهاديك راس المعلقة ديال الخميره كيماوية. ونخلطو كلشي، ندوزو في هاد الخليط. ونقليو في الزيت. هما بداو شوية تيحمروا، هما من الاحسن شحال ما رقدوا في هذيك التبزيره ديالتهم مع عصير الحامض كيكون احسن. هكا بداو كيتحمروا شوية، نحاولوا نقلبوهم على الجهة الاخرى. اللي بان لينا تحمر نقلبوه، داك يشد في راسو نقلبوه شوية. هذا هو الدجاج اللي صايبته على شكل ديال البوب كورن. انا بعدا كيعجبني انا وليداتي بزاف، ان شاء الله جربوه وغيعجبكم. صحة والراحة، ونتلاقاو في فكرة جديدة ان شاء الله.